كانت صعيبة من الأول، كنا منتظرين معناها جسامة المباراة، خاطر معناها تربح زوج بارتيات وتجي المقابلة الثالثة، المقابلة الثالثة تولي تصعب عليك أكثر بدنيا ونفسانيا، لكن الحمد لله معناها الأولاد عرفوا كيفاش comment ils gèrent le jeu، والحمد لله معناها نتيجة عريضة كما هذايا. احنا جمعية نلعبوا على الميدان ونربحوا على الميدان معناها، والناس كلها لاحظت هذايا. الحمد لله المجموعة السوداء عندها شخصية كبيرة ياسر، خاصة واحد بلاش تجي معناها ضربة جزاء المنافس هذيك كانت نجم تحبط عزايم اللاعبية، لكن الحمد لله ذاعت ضربة جزاء وعاودنا استرجعنا معناها قوانا، والحمد لله معناها كانت نتيجة يعني على الميدان ولعب ونتيجة.